بسم الله. كيما راكم تشوفوا حنا بعد يعني العجين تاعنا ما خمر مليح، وراني حنبدا نقرص ونبدا يعني كيما تحبوا تتحكموا انتو في الخفاف تاعكم. كاين اللي يدير، انا نقرص بالماء وانتو شوفوا باش تحبوا، كاين اللي يحب بالزيت، انا نفضل ديما نقرص بالماء. بسم الله. كيما راكم تشوفوا راني مازلني يعني نقرص فيه، ونقول لكم الخفاف يعني انتو تتحكموا فيه. بسم الله. والنار تاعنا تكون سخونة وما نحركوه ما والو، كيما راكم تشوفوا خلوه يطلع باش نبداو نرمو عليه الزيت من الفوق. بسم الله. حنا بعد ما بدا يطلع يدير في النبابل، شوفوا انا هنا راني نرمي عليه في الزيت. بسم الله. حنا بدينا نقرصو الخفاف تاعنا، وانا هنا راني حنستعمل الماء، وانتو كل واحد كيف، كاين اللي يحب يقرص يعني ماشي بالماء بالزيت. انا ما نديروش، نحلوه مليح كيما راكم تشوفوا، ونبداو نسقمو. بسم الله. انا هنا نبدا نرشو بالزيت بعد ما دار لي النبابل كيما راكم تشوفوا. حنا رانا نشوفوا التحميره اللي خدات يعني الخفافه تاعنا، لازم نديرو شوية محمر ومازلني يعني نرمي عليه الزيت. بسم الله. حنا بدينا يعني نقلو في الخفاف تاعنا. بسم الله. نبدا نقرصو بشوية، وانا هنا قلت لكم نبدا غير بالماء، كل واحد كيفاش، كاين اللي يستعمل الزيت كاين اللي يستعمل الماء، انا نفضل يعني ندير الماء. بسم الله. كيما راكم تشوفوا راني نجيب بالمغرفه نزكم به بالاطراف. عجبتني شاعه. رايحة نقرص كيما راكم تشوفوا، راني نقرصو بهاد الطريقة ونوريكم يعني الطريقة الثانية اللي نحضر بها الخفاف تاعي. بسم الله. شوفوا بسم الله رانا نسقمو على الاطراف الخفافه تاعنا كيما راكم تشوفوا. هنا راني نرش على الخفافه تاعي في الزيت كيما راكم تشوفوا. بسم الله. انا هنا بديت نقرص كيما راكم تشوفوا. انا هنا نفضل نقرص يعني الخفاف تاعي نحب نقرصو بالماء، وكل واحد كيفاش، كاين ناس يحبوا يقرصوا الخفاف تاعهم يعني يقرصوا نقول لكم بالزيت. انا هنا نفضل بسم الله نقرصوه بالزيت ولا بالماء، يعني المهم يجينا مليح. شوفوا انا هنا الخفافه تاعي راني نديرها يعني على الاطراف. بسم الله. نزقم غير بالمغرفه. وانا هنا راني نرش على الخفافه في الزيت وهي راهي فوق النار. شوفوا حنا قلبنا على الخفافه تاعنا. او الخفاف تاعنا اليوم اللي حضرته معكم، نقول لكم حنا درناه للقهوة كي خلصت لنا الحلوة تاع العيد، يعني حضرنا الخفاف كيما راكم تشوفوا. بسم الله. راني حابة نقسم وحده معاكم ونوريكم يعني الخفاف تاع نهار اليوم كيفاش حضرته بطريقة كاع سهلة وخفيفة، وان شاء الله انتو تاني تحضروه للعائلة تاعكم وتاكلوه بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو ديما في صحتكم وفي امان الله. او الخفاف تاع نهار اليوم اللي حضرته معكم، نقول لكم حنا درناه للقهوة كي خلصت لنا الحلوة تاع العيد، يعني حضرنا الخفاف كيما راكم تشوفوا. بسم الله. راني حابة نقسم وحده معاكم ونوريكم يعني الخفاف تاع نهار اليوم كيفاش حضرته بطريقة كاع سهلة وخفيفة، وان شاء الله انتو تاني تحضروه للعائلة تاعكم وتاكلوه بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو ديما في صحتكم وفي امان الله.